قوة. شنو هذا؟ مو قبول. المفروض يسمونه عيد العائلة، مو عيد الأم بس. يعني المفروض مثل ما تحتفلون بالأم بعد لازم تحتفلون بالأبو، ما يصير تحتفلون فيها والأبو قاعد يطالع من بعيد. اي صح ست الحبايب ونحبها، بس حتى ترى هي ما صارت أم إلا والسبة الأبو اللي ما حد درى عن هوا داره، مخلين عيده بشهر 6 بعز الحر. يعني ما يصير تعاملونه معاملة صحن تمر بديسكو السعادة. يعني مثل ما تحتفلون بالمسعدة احتفلوا في أبوكم، ترى والله يستاهل ويحبكم ويرضى بأي شيء. يبتون لها ورد، يبون لها شدة كرفس عادي، يبتون لها كيكة red velvet، يبون لها كيك ابو سفينة ياكل، ترى والله حليو. يبتون لها هدية عليها بالعافية، يبون لها أي شيء، سبانة، درنفيس، خط ايزي، أي شيء. يعني هو ترى مو قنفة يبينها من الضجيج، حسسوه انه موجود يستاهل. يلا.